خوتي المغاربه، السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، والى عجبكم المحتوى قولوها ليا، لانه غادي يكون ان شاء الله بالله على موضوع الساعة هو سوق الحواله. واليوم بما اننا كنتواجدوا في مدينة مديونه، غادي نمشيو نشوفوا ولا غندير لكم واحد اللقطة خفيفة على سوق مديونه ديال الحواله. خليكم معنا. سوق مديونه كما كتشوفوا ها هو الحواله والنواحي، سوق الغنم ها هو السوق يلاه تحط. ان شاء الله باذن الله غير عمر ان شاء الله غادي نديرو شي جولة هاد السوق هذا ونجيو نشوفو الاثمنه كيفاش دايرة. تبارك الله، تبارك الله، راه بيه. الى عجبكم بحال هذا المحتوى اخواني اخواتي، والناس اللي باغيين يعني بهذه المناسبة العظيمة كيقلبوا على الرخاء وكيقلبوا على الجودة، ان شاء الله باذن الله غادي ندير لكم فلوغات. الا بغيتوا ديروا لي في التعاليق واش بغيتوا نديروا فلوغات على هذه المناسبة العظيمة ان شاء الله باذن الله، باش نشوفوا الناس اللي ما عندهمش والناس اللي باغيين والناس اللي كيقلبوا على يعني الحواله، غادي نعطيهم اثمنه ونعطيهم المرقد كل واحد. خلوا لي في التعاليق ديالكم اخواني اخواتي.